السلام عليكم. رسالة من شاب جزائري جمال الدين كلاش إلى الشعب الفلسطيني. نحن شعب لا حول ولا قوة لنا، لكننا ترعرعنا على مبدأ واحد، وهو نحيا ونموت من أجلك يا فلسطين، مع فلسطين ظالمة أو مظلومة. الناس هدرت على فلسطين، بصح ما هدرتش على السبب اللي رخال فلسطين تغتصب، ما هدروش على السبب اللي رخال فلسطين تضطهد. السبب الوحيد هو أن هذا المشايخ هادو مفتيين تاع العرب لكم تشوفوهم، هادو كلهم ديوتين، كلهم باردين، وعلى رأسهم السديس. يا السديس عار وعيب عليك تخرج وتصرح وتقول أن ترامب راه جايب لنا الأمن والسلام والسلم. العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية وهما قطب هذا العالم بالتأثير يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافق الأمن والسلام والاستقرار والرخاء، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يسدد الخطى وأن يبارك في الجهود. ترامب راه جايب الأمن والسلام ليك، وراه جايبه لأختك ولأمك الأمن والسلام، ما راهش جايبه لنا احنا الرجال، ما راهش جايبه لنا احنا بلاد المليون ونص مليون شهيد، وما راهش جايبه للزعامة. نتوما صحاب اللي ديروا العمامة البيضاء، نتوما بقطر بعمان بالسعودية، نتوما كاع العرب ما على باليش شحال من دولة، نتوما راضيين، نتوما باردين على الروس. انا نعرفكم غايه نتوما، واولهم انت السديس. انت كيجي الويكاند تروح تعطي لاختك دراهم باش تروح تحمم، وانت دير لها الماكياج وتخلص لها البيت تاع الطياره وتصيفطها لترامب، تضرب معاه دو جور شابه مع ترامب، من بعد يردها لكم. نتوما صدقتوا خواتاتكم، صدقتوا الشرف تاعكم الامريكان. لهذا السبب فلسطين راها تغتصب، لهذا السبب فلسطين راها تضطهد، وفلسطين ربي سبحانه وتعالى راه مسخر لها رجال باش يحرروها. ما تحررها لا انت امير قطر ولا انت ملك الحرمين الشريفين. انا جامي في حياتي ولا شت واحد راضي وديوت، والجنه لا يدخلها الديوت كيما السعوديه. نتوما هذه رساله من شاب جزائري، ونتمنى الشعب الجزائري يبارطاجيها لي ويعاونني. جامي شت الرضا والديوت كيما شته فيكم انتوما الجنه لا يدخلها الديوت. نتوما يوم القيامه نتوما هما الديوتين، نتوما تمدوا خواتاتكم بيكم بقاطر بكهة العرب اللي راني نشوفهم، تمدوا خواتاتكم الامريكان، تصدقوا خواتاتكم الاسرائيل يتمتعوا بهم الجنود، وتصدقوا خواتاتكم لترامب سيدكم. لهذا السبب فلسطين راها مغبونه. انا اليوم جيت نهضر على السبب اللي راها مغبونه بفلسطين. نتوما خدعتوها يا حكام العرب ويا مفتيين ويا ائمه العرب اللي تفتوا وديروا الدين لاغراض سياسيه، ديروا الدين تاعكم بأمر من إسرائيل. كي تقول لك إسرائيل هدر هاك تهدر هاك، كي تقول لك إسرائيل ما تهدرش. الدين تاعنا علمنا الله سبحانه وتعالى ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نخافوا متى واحد، نخافوا غير ربي ورسوله، ما نخافوا متى واحد. توما تخافوا من إسرائيل، توما الدين تاعكم والفتاوى اللي ديروهم تتمشى مع مبادئ إسرائيل. يا الراضيين يا حكام العرب بالسديس بالعارفي بالقرضاوي، وراك يا القرضاوي انت اللي فتيت باش يقتلوا معمر القذافي. دروك على ما تفتيش للناس بالجهاد باش تروح تجاهد في فلسطين. وراك دركت كاع نخزنت. وراكم يا راضيين يا حكام العرب يا ديوتين يا اللي باردين على الروس. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. وجميع واحد راه يساند القضيه الفلسطينيه في الفيسبوك ويدير القدس فوتو دو بروفيل تاعه. يا خويا واختي كمل، انت راجل، انت صح راجل، وما تتمشاش بهذاك المبدا تاع تحرر القدس فوتو دو بروفيل. هذا مبدا اسرائيلي، هذا كي يقول لك راك عارفه بلي هو اسرائيلي. باسكو انت كشعبي وانت كشعبيه لا حول ولا قوه لك، انتيا راك تساند كما يقول لك بابسط الاشياء القضيه الفلسطينيه. دير علم فلسطين باش هذه القضيه ما نجهلوهاش، باش توجور يبقى مبدا فلسطين راسخ في عقولنا. خاوتي جميع واحد يدير فوتو دو بروفيل تاع فلسطين. انت لا ذنب لك، انت لا حول ولا قوه لك. حكام العرب هما اللي خدعوا فلسطين. 22 دوله عربيه هي اللي خدعت فلسطين، اللي صدقوا اخواتهم الامريكان. عار مكه تكون في السعوديه عندكم يا ابخس قوم. السلام عليكم خاوتي، الله يحفظكم، بارطاجوا او ماكسيموم. راني باغي الرساله تاعي توصل من القلب والموت عليكم. وباغي نقول لكم غير حاجه، انا لي ميساج تاوعي راهم فيزي، لي فيديو تاوعي راهم على الاعين، والفهم يفهم، راهم متابعيني على الاعين. دونك لا تيبريماو لي الفيديو ولا حذفوا لي الصفحه كي تحدثت على فلسطين. خاوتي روحوا اليوتيوب جمال بالرابح ماشين،
عندي 38000 ابوني، ديروا ابوني ونتلاقوا في اليوتيوب. والسلام عليكم والله يلاقينا في ساعة الخير. تحيا الجزائر، تحيا فلسطين.